السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés جدد، نقولكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي خفيف على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. Les abonnés تاعي القدم bien sûr نقولكم نموت عليكم. هنا شيرات جيتكم فيديو خفيف، malgré طولت على هذا الفيديو باش نحطه لكم، يسمحوا لي. شاركت معكم وجبت معايا من البلاد partie 2، درت لكم partie الاول تاع ال cosmétique وهذا ال partie deuxième. Donc هادو صوالح شريناهم رانا غادي نوتيليزيوهم ان شاء الله في رمضان وفي العيد الصغير ان شاء الله يحيينا ربي. Donc شرينا 4 تاع شوكولا تاع glaçage، c'est la première fois رانا غادي نسيو هادي la marque شيرات. وشرينا كاكاو، donc هادي الكاكاو شيرات شريناها من كارفور. هنايا كاكاو في فرنسا راه قليل بزاف، ولا كي تلقاوه تلقاوه غالي. هادي imaginez شحال شريتها انا من كارفور، 5 euros et quelques، même pas 500 غرام. شريت باطا فيها 250 غرام. كاكاو جبنا معنا من بلمي، ما جبناش معنا بزاف parce que le poids ما كاش عندنا. Donc جبنا هذا تاع ال citron acide citrique اسمه هكايا. هذا الثلاثة اشكال تاع الطابع تاع الصابلي ولا كاطو يابس ولا حاجة، 20 mille هكا شريناهم. وهذوك les pépites تاع décoration تاع كاطو ولا حاجة. زدنا شرينا هذا les extraits تاع ال citron، 10,000، 15، 20 هكايا max، ما يديباسيش 50,000 شيرات. هادو ان شاء الله رمضان. كيما هنايا غاليين شيرات. ال flan شرينا تاع vanille و تاع choco، شرينا 8 boîtes شيرات. هنايا غالي باش ما نشروش، شرينا من البلاد. شرينا هذه crème de riz وشرينا كراميل هذا، شرينا 3 boîtes، 3 boîtes. ما جبت لكم اي بواطه باطه، mais راني قلت لكم شحال جبنا شيرات. هذه السكريه بزاف شابه، ماما شريتها 30 mille، راني نحاسي على le prix. وهنايا هذا le plateau جابته لي مرت عمي cadeau، بزاف شباب شيرات. ان شاء الله في رمضان نحطه سنيوه تاع قهوة ولا سنيوه تاع لاتاي، تجي بزاف شابه شيرات. Donc لازم نكمل لها السكريه تاعها dorée parce que ما عندناش، و porte de cuillère و porte de service serviette pardon ما عندناش en doré. كي نروح Marché Soleil نشوف نشري. ندمت ما جبتش معايا من البلاد parce que كاينين خير ربي هنايا قليل، mais دوك نشوف شيرات. En plus de ça كون شريت ما عنديش بلاصة من نحطهم parce que قلت لكم le poids كان juste. معليش. هنايا شيرات شرينا هذا pour les sanitaires، ريحه تاعهم بزاف شابه شيرات. هادو يقعدوا شهر شهر بيبو، جبنا 6 pour 6 mois ومن بعد كي يكونوا ربي يفرج. هذه هي. هنايا بعثوا لي هذا ال cadeau بنت عمتي، هي بعثته لي، بعثت لي هذه la première، ريحه تاعها شابه. هنايا شيرات راني لقيت صوالحي اي قلت لكم باللي تودروا لي، لقيتهم في بواطه كانت مبلعه. شا جبت معايا؟ جبت معايا ماسكارا، وبنت عمتي فاني بعثت لي ماسكارا تاع النمر، هذا بزاف من الشيرات، la première ريحه تاعها شابه شيرات، تقعد في le corps. وعندي فاني deuxième جابتها لي العام اللي فات خالتي، ريحه la vanille و deux rouges à lèvres، la couleur تاعهم شابه، دوك نوريها لكم. و les parfums شيرات، donc parfum les extraits تاع les parfums شريت 3، شريت تاع مسك الرمان والمسك الازرق نسيت كي سموه، وقيلا مسك التفاح، و troisième parfum نسيت le nom تاعها وما عجبتنيش شريت، ما باليش est-ce que قعدت بزاف في la boîte، ما لا باليش. Donc malheureusement ما عجبتنيش، malgré كي شريتها عند الحانوت ريحه تاعها كانت بزاف شابه، mais après ما عجبتنيش، ما لا باليش علاش. وفاني شريت l'extrait تاع الرمان، المسك تاع الرمان، ريحته بزاف بزاف شابه شيرات. طاحوا لي هادي دير 30,000، 30,000، 30,000، 30,000، طاحوا لي 120 هكا à peu près. Donc ال parfum j'étais trop déçue شيرات، mais معليش. هذا ال rouge à lèvres بزاف la couleur تاعو شابه شيرات كيما راكم تشوفوا، شريت deux. واحد جاي حامق وواحد جاي ماشي حامق. Les couleurs انا يعجبوني كيما هكايا شيرات، شريتهم هكا 25000 30000 à peu près، ماشي غاليين بزاف ويقعدوا شيرات، يقعدوا في les lèvres شيرات. هذه الحاجة عجبتني في هذا ال rouge à lèvres، راني déjà شريته عندها عام ولا عامين هكا. هذا واش شريت les achats تاوعي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ونقول لكم هنايا نبغيكم ونموت عليكم. نسيت باش نقول لكم هادو ريحه تاعهم بزاف شابه، شريتهم 20، عارفني حاسه على le prix تاعهم، شكل تاع قلب. que نبغيكم ونموت عليكم. نقول لكم مع فيديو جديد، مع السلامة.